अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, हमारे चैनल ज़ीनतुल कुरान को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि हर वीडियो का इत्तला आपको मिल जाए। أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. ما شاء الله ما شاء الله. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. سبحان الله. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتمجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. الله أكبر.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. ما شاء الله. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. ما شاء الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وأخرجني مخرج صدق وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني. ما شاء الله. واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل. سبحان الله. إن الباطل كان زهوقا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. سبحان الله. وقل رب
أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني سبحان الله. واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل. الله أكبر. إن الباطل كان زهوقا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. سبحان الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني ما شاء الله. واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل. سبحان الله. إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو وننزل من القرآن ما هو شفاء
وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. سبحان الله. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت. ما شاء الله. وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الله أكبر. في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله. كلا بل تكذبون بالدين. الله.
يا أيها الإنسان الذي خلق فسواك فعدلك ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك ما شاء الله. في أي صورة ما شاء ركبك كلا كلا بل تكذبون بالدين سبحان الله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم ما شاء الله. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم بغائبين. سبحان الله. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. سبحان الله. وما أدراك ما يوم الدين.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله أكبر. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ما شاء الله. والأمر يومئذ لله. لا إله إلا الله. والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. سبحان الله. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ
اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. جزاكم الله تعالى